بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر يا ملك الملك يا فارس القراء الله يحفظ الله يبارك فيك. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. ما شاء الله. إنما المؤمنون إخوة. ما شاء الله أحسنت. إنما المؤمنون إخوة. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ما شاء الله إيدك. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. ما شاء الله شيخ الله أكبر. أنت نجم جامع بدر مساطر وأنت ترقى في بقاع القراءة كله وما شاء الله. الله واتقوا الله